ليس للمرأة شرعاً أن تمارس السياسة، ولا يجوز أن تتولى المناصب العامة. كان هذا هو الرد على المطالبة بمنح المرأة المصرية الحقوق السياسية في خمسينيات القرن الماضي. ولكننا اليوم لدينا 8 وزيرات و89 نائبة في البرلمان المصري، فكيف تحقق ذلك؟ ولماذا يرفض البعض فكرة تولي المرأة للمناصب القيادية؟ بعد ثورة 1919 وتأسيس دستور 1923 تم تشكيل أول برلمان مصري، وقد كان جميع نوابه من الرجال، لأن دستور 23 لم يعطي النساء الحق في الترشح أو الانتخاب. وعلى مدار السنين استمرت المطالبات بحقوق المرأة السياسية حتى قامت درية شفيق بأمر غير متوقع. إن هذا المؤتمر هو برلماننا الأول، برلمان نصف الأمة، ومن حسن الحظ أن ينعقد في نفس الوقت والجهة التي ينعقد فيها برلمان النصف الآخر. فهيا نذهب بمجموعتنا الفتية لنعلن إليهم في عزم وقوة وتصميم أن تمثيلهم للشعب تمثيل ناقص مبتور، فإلى هناك فإلى الأمام. وبالفعل تحركت حوالي 1500 سيدة واعتصمن داخل البرلمان، والذي كان على بعد أمتار من مقر الجامعة الأمريكية في ميدان التحرير في القاهرة. طلب وقتها رئيس البرلمان علي زكي العرابي من درية شفيق أن تقنع المعتصمات بمغادرة البرلمان، بعدما وعدها أن يعمل كل ما بوسعه من أجل تحقيق مطالبهن. لكن الوضع لم يتغير، وفي مارس 1954 قررت درية شفيق الإضراب عن الطعام، واعتصمت في نقابة الصحفيين مع عدد من الناشطات، بعدما أرسلت برقية للمسؤولين كتبت فيها: الإضراب عن الطعام حتى الموت. استمر الإضراب 8 أيام حتى تدخل رئيس الجمهورية محمد نجيب ووعدها بالنظر في مطالبها. بعدها كتب السادات الذي كان وقتها عضواً في مجلس الثورة في إحدى الصحف وقال: المرأة المصرية كما أتمنى أن تكون، فإنني أتصورها زوجة مثالية تستطيع أن تحمل العبء الذي حملته جدتي فتسعد زوجها. ومع تكرار المطالبات على مدار أكثر من 30 سنة، تم إقرار حق المرأة في الانتخاب والترشح للمناصب العامة في دستور 1956. ولكن هل انتهت المشكلة بعدها؟ بالتأكيد لا. تمثيل المرأة في المناصب العامة ظل ضعيفاً، فعلى مدار أكثر من 60 سنة كانت أفضل نسبة لتمثيل المرأة في البرلمان هي 4%، وكان الاستثناء الوحيد هو السنوات التي تم فيها فرض الكوتا النسائية، وهي أن يفرض القانون عدداً محدداً من المقاعد كحد أدنى لتمثيل المرأة في البرلمان. ولكن حتى مع الكوتا وفي أفضل الأحوال حصلت المرأة على 15% فقط من المقاعد في برلمان 2015. أما في القضاء فالوضع أسوأ بكثير، فمصر فيها 66 قاضية في مقابل 16,000 قاضٍ. أما على مستوى المحافظات فمصر فيها 27 محافظة، على رأسها 26 محافظاً في مقابل امرأة واحدة فقط كمحافظة. وعلى الرغم من الكلام الكثير عن المساواة، إلا أن الكثيرين ما زالوا يعتقدون أن المرأة لا تصلح للمناصب القيادية. ورغم تعدد الأسباب، لكن هناك سببين يتكرران دائماً. الأول مرتبط بالتفسيرات الدينية من منطلق أن ولاية المرأة لا تجوز، وهذا ما قاله الأزهر في الخمسينيات بناء على الحديث الذي يقول: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. لكن الأزهر بعدها أفتى بجواز ولاية المرأة، وقال إن هذا الحديث مقصود به حادثة محددة،
ولا يجوز تعميمه على كل النساء. لما مات كسرى ملك الفرس والرسول سألهم من ولوا اختاروا مين ملك بعدهم؟ قالوا اختاروا بنته. فالرسول قال لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. الرسول لا يقصد بهذا الإساءة إلى المرأة. ده حديث لسبب من الأسباب. لن يفلح قوم ولوا أمرهم، فهذا زي ما أنت بتقولي نازل لوقت معين ولظروف معينة. أما السبب الثاني فهو الاعتقاد أن المرأة بيولوجيا ونفسيا لا تصلح للقيادة. الحكم والخلافة والولاية وتتولى محافظة أو تتولى منطقة، ده في مشاق لا تتحملها المرأة بما فيها من صفات نفسية وجسمية. هي لها جانب نفسي عظيم في رعاية البيت ورعاية نفسها ورعاية الأسرة. ورغم أن هذا الكلام لا يوجد له أساس علمي، لكنه للأسف منتشر. والأهم هو لو كان هذا الكلام حقيقياً، فكيف نفسر نجاح نساء مثل بنظير بوتو التي تولت منصب رئيسة وزراء باكستان لتكون أول امرأة تتولى هذا المنصب وهي في عمر 35 عاماً، أو أنديرا غاندي التي تولت منصب رئيسة وزراء الهند ل4 فترات، أو وجود نساء كوزيرات للدفاع على رأس جيوش في عدة دول. وأنت، هل تؤيد وجود امرأة على رأس السلطة لو امتلكت المؤهلات لذلك؟